السلام عليكم، صباح الخير، مساء الخير. ان شاء الله تكونوا لاباس وان شاء الله تكونوا مهنيين وانتم تحضروا في هذا الفيديو. قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. كما تشوفوا البنات، هذا فطورنا مسكوته صابحه ولا مسكوتشو. احنا هنا في وين نسكن نقولها مسكوته صابحه. انا نموت على المسكوته صابحه ولا بسبوسه صابحه، يزيد يدخل فيها هذاك الذوق هذاك تاع الكاوكاو مع المعجون، تزيد تولي بنينه روعه مع حليب. حنا كي يكون هذو السقايط هذو نفطروا، ولا كسره صابحه، ولا كي يكون ما كانش واحد اللي يحب يفطر. كما تشوفوا البنات، والله بنينه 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 بنينه، روعه روعه. اليوم الخطبة والفاتحة تاع اختي. نضت الصباح بكري كما تشوفوا، قلت نضت قبل الفطور، نضت بكري خلاه، نصبت الملوخية. قلت خليني ندير الملوخية على خاطر راح نديرو قهوة كما نقولوا حنا، وفي الليل نديرو العشاء تاع الدار برك. نضت بكري نصبت الملوخية، كي عاد قاعدة وليت درت في حوالي. قبل في الليل نظفت الصالون تاعي، نظفت الكوزينة، نشفت كلش، نظفت الحالة. قلت لكم من بعد نضت الصباح بكري نصبت الملوخية، حطيتها طيب كما تشوفوا البنات. درت الفواحه، درت شوية زدر تاع دجاج، طماطم، بصله، ثوم، جومبو، فلفل كحل، ملح، فلفل حار، قليتهم مليح ومرقت وخليتها. كي بدات تغلي لحت الملوخية تاعي، ذليت عليها خلاص وخليتها طيب. التوابل الخطرة هذه ما لحتش ولا تابل. كيما تشوفوا البنات هنايا مازالت ما طابتش، ما خرجتش الزيت تاعها مليح. كنت خارجه وليت قلت غير نصورها، لشتا مازال ما طابتش مليح، على خاطر على بالي ما نقدرش نرجع للدار من بعد باش نصورها. صورتها قبل، قلت نمشيو كسره خميره سخونة. الكوشة اللي بحذانا تبيع كسره خميره خير من تاع الدار، روعه، خميره سخونة، هي خفيفة ريشه حولها بالفرينه ولا ما على باليش، المهم تهبل تهبل. هنا قبل صافي مع العشية، قبل بنهار مع العشية وليت نشفت هنا كلشي يوم مروي، نشفت الساعة ومن بعد فرست الحالة ريقلتها، نظفت الغبرة الفكيري دوكا، درت تنشيفه برك بوخفيف، تسيقه بوخفيف برك ليه ليه، نظفت الحالة على خاطر على بالي بلي غدوتها ما نقعدش. نلتا مع دارنا، قلت لكم عندنا خطبه تاع اختي، منو خطبه منو فاتحة. شوفوا البلايص هذوك تاع السيما كيفاه كحل ما تنحاش. وين الحواشي تاع البيبان لقيتهم كحل خلاص بالسيما، ما عييت ما تنحاش. les produits مريضه ما نجمش نستعمل les produits هذوك كيما هنايا. رحت بوانتيت برك، دخلت شوية قالوا لي صحاباتي روحي برك حنا هنايا. وليت خرجت مع الصباح بعدا، رحت لقيتهم فرزو تاع القهوة والتاي، مازال تاع الصمات كما نقولوا حنا، ومازال تاع الرفيس. انا راح ندير رفيس، دارت لنا اختي كل وحده دير مثال نوع تاع كاطو مع حاجة اخرى. انا درت هذو الكعيكعات الوردي هذو اللي فيهم ورده وردي، كل وحده دارت نوع تاع كاطو مع حاجة اخرى. انا درت الكعيكعات، درت لها المقرود ودرت لها الرفيس. وكي جيت مع الصباح لقيتهم راح يديروا salade fruits، قلت لهم ها ولا غير ما نديروش salade fruits مع الديكور الوردي هذا. درت واحد التحلية هكا تسخف، شفتها في اليوتيوب بال fraise، وتجي rose حتى هي تجي حمراء وتجي وردي على الديكور برك، على اللون تاع الديكور. هذو الحوايج راهم هاكي المملحات هذو باش نعدلوهم في باش نقدموهم. هنا الطوابل حنا حطيناهم هكا، بصح كي يجيو حنا نفرزوا الحالة، نحيوهم هكا على جنب ونحطوا بالحاجة. هنا كل شيء راهو ماهوش مفروس تاع الطابله تاع المملحات والاخر. راح نديروا المملحات هذوك، نحط معاهم التحلية هذيك اللي درناها ومعاهم ال jus وهذوك تاع اللبن والرفيس اللي راح نديرو، كلها نديرو له سني وحده مع الماء واللبن والرفيس، ونزيدو نحطو البقلاوه والفكير. هذوك هنا كانوا ياكلوا منها، خلاوها هكا محطوطة. نزيدو قلت لك نحطو البقلاوه ونشحروا المقرود. درت زوز نواع تاع مقرود، ماشي زوز نواع، زوز طباعات. انا عجبتني هذيك الطباعة تاع فيرزاتشي، شو يسموها اللي خرجت جديدة. يوم ما قالت لي ها بغيت الاخرى، تجي المقروده تاعها صغيرة هكا، تجي مكان مكان. هنا يعني ندير في الرفيس، درتو déjà قبل بليلتين، وجدتو، صافي. درت 3 كيلات دقيق مع كيلة تاع السمن، شوية ملح، بليتهم بالمزهر والماء، ومن بعد كي لحتهم في البلاطو قسمتهم مربعات مربعات، حطيتهم في ال four. كي يحمر مليح من التحت ومن الحواشي نزيد نشعل عليه من الفوق. كي يحمر مليح، انا تاعي نحبو قباله ما اللون هكا ما يبانش مليح مع التصوير. قلت لكم نحيوه لوحوه في ال mixeur، ميكسيوه مليح، ومن بعد كي نحطوه يفور. الخطرة الاولى نعاودوه بالحليب، نعاودو نرجعوه يفور. الخطرة الثانية نعاودوه بالمزهر، انا عاودته 3 مرات. خطره ثالثة شوية حليب وشوية مزهر، وندير له المكسرات لداخل بعدا، خاصة الكاوكاو مرحي كلنا يعطي له واحد ال goût يعجبني خلاص، شوية جوز والاخر. ومن بعدا كي نديروا له السكر glacé والعسل والسمن، ونقدموه كيما دوك نعت لكم كيفاه جا، ونعت لكم كيفاه زينتو شوية مكسرات والاخر. ها هي كي السني تاع القهوة راهو واجد. صاحبتها يوم صاحبتها اللي دارت لها القريوش هذاك. ها المقرود، درت زوز طباعات، هما داروا بغاو الصغيرة هذه، انا ما عجبنيش، درتو كيك فرات. هنا الرفيس تاعي قريب يوجد. التحلية هذه قلت لكم لتحت نحطوا ال fraise مقطعه صغيرة كاريات كاريات، نديروا ال flan بالماء، نديروا فيه السكر، نديروه مع ال fraise تجي تبقى حمراء. وهنا ال flan نديرو معاه الحليب والنشا والسكر وال flan تاع الاخر. même لتحت راني درت حتى الذوق تاع ال fraise، زاد له في الحموريه تاعو شتو، وزاد له في النكهة تاعو جات تهبل. même في ال rose هذاك اللي الفوق درت حتى الذوق تاع ال fraise، يزيد له في اللون ويزيد له في النكهة ثاني طبقه. من بعد درت ال crème fraîche، ما بغيتش ندير طبقه كبيرة تاع ال crème fraîche ولا تبان بزاف، ها درتها صغيرة، درت معاها بال fraise وزينتها بورق الذهب. شوفوا كيفاه جات تهبل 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 والله، واحد التحلية تسخف، وجات مع اللون تاع الديكور تاع الخطبة. شوفوا كيفاه جات، زينتها شوية اللوز، شرائح تاع اللوز، جات تهبل. قلت لكم ما بغيتش نكثر بزاف ال crème fraîche باش يبانوا الالوان كيما تشوفوا البنات. ومن بعد حطيتها في الفريجيدار تزيد تبرد شوية، ورجعت للرفيس تاعي نزينو كيما تشوفوا البنات. هاني شريت هذه تاع مبروك الخطوبة، زينته في ال plat كبير هذا لنسا. شوفوا درت له شوية ورد ذهبي باش يجي ياتيري شوية مع المكسرات مع الدراجي ملونة، دراجي ذهبي دراجي بيضة وكل شنو الانواع كل تاع المكسرات. وتاع الرجال ثاني يعني درت لهم بالصحان زوج صحاني كبار شوية كيما تشوفوا البنات. دوك نحيم هنا راني نحط برك نعدل ونحط، ومن بعد كي نفرز الطابله. البنات هنا عدلوا القهوة والتاي والفكاير هذوك، ومن بعد راحوا للحفافه الكل يريقلوا رواحهم. بقيت انايا وبنت عمي ومرت خويا قاعدين ندورو وخالتي. هنا اللبن هذاك اللي مدير بالذهبي من الفوق اللبن، دوك نحيهم هذاك ال jus والقراعي تاع الماء هام يطيشوا في الارض، مازال ما درتهمش ما عدلناهمش حنا، دوقه دوقه بشوية بشوية. حنا الصالون تاعنا déjà فيه الوردي، عليها درت الديكور تاعها بالوردي في ال vieux rose، واحد الزيكا ال rose مخلط. شوفوا البنات الديكور جاي يهبل والله. بكري الخطوبة تجي simple، درك مسكين اللي ما عندوش ما ينجم يدير حتى شيء. حنا كل وحده واش دارت لها زوز حوايج ولا واش. même صاحبتها بنت عمي هذه ثاني دارت لها، حتى هي دارت لها الكاطو تاع الثومه ولا ومعاه مملحه ولا واش، صاحبتها ثاني دارت لها. كيما تشوفوا البنات هنا راني فرزتهم، درت السني تاع الرفيس وحده، كي يديروا الفاتحة ان شاء الله نقدموا لهم السني هذا، اللبن والماء والرفيس. ومازال هنا مازال ما حطيتش الصرافط والاخر. تشوفوا شوية شوية بالك كشما الواحد ما يهز افكار ولا كل واحد واش يدير. حنا ما حناش من هذوك العباد اللي درنا قالاشا هاي la classe، لا حنا عادي درنا حوايج عاديين و simple. وشي هو حنا ما نقدموش هذوك كلها، صافي بشوي بشوي نحيو وحده نحطو وحده. الباطمه تضيق الحال وما عرضنا حتى حد نهائيا. هما جاو غير شوية، وحنايا ها كي وين حطيت التحلية درت لها les plats هذوك الذهبي حطيت فيهم، زادوا لها قباله جات زادوا بهاوها كما تشوفوا البنات. هاني عدلت هذوك المملحات، شوفوا كيف درناه مع ال jus، زيدت حطيت باش ياكلوا بهم التحلية المغارف ذهبي حتى هما. نقدموا لهم الطابله هذه هي الاولى، هذه تاع التحلية والمملحات هذو، ومن بعد قدمنا لهم القهوة والتاي، ومن بعد كي داروا الفاتحة قدمنا لهم الرفيس واللبن، ومن بعد كي جابوا la tarte قسموا la tarte. جات واحد العشية واحد الامسيه تهبل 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 والله. كيما تشوفوا البنات بالك اللي يحب يدي افكار ولا ما عندناش الوسع باش نديروا les tables هذوك الكبار ولا طابله كبيرة كي نعدلوا فيها ومن بعد نقدموا بشوية بشوية، ما كانش الله غالب، الباطيمات ضيقين ضيقين خلاص، ما عندنا وين نحطوا. شوفوا البنات هذا الشكل تاعها، هذا الرفيس تاع الرجال درت لهم في صحاني هادو على خاطر ما عنديش plat كبير، وليت درت صحاني هادو صغار، وفي النص درت هذا la sauce تاعو اللي عسل وزبده، ذوبتهم لحتهم في السكريه هذه، قلت خلي برك نديرهم هنا كنرشقهم في النص باش يزيدو يبهيو شوية، على خاطر كيما حطيتها بحذاهم كجاو باشعين، وليت قلت خليه كنحطها فوقهم. هذا الشكل النهائي تاع الطابله، راني زدت لها صرافت. شوفوا البنات هذه مملحه دارتها اختي بالكعابر تاع الزدر تاع الدجاج، لتحت sauce fromage وتحت خلاص betterave. هذا ال jus ثاني عدلوه البنات، même القراعي تاع الماء تاع اللبن وكلش. شوفوا كيفاه جا. المهم الواحد يدير اللي عليه بصح والله. الوقت هذا كثرت بودي بزاف، اللي ما عندوش مسكين ما يقدر يدير حتى شي. هذا البريق ما عندناش البريق تاع تاي، عيينا وحده لا عندها بريق والحالة المادية ما تسمحش، ثم هذاك النهار بعد واحد يروح يشري بريق ويجي، الله غالب جات في البريق تاع التاي. شوفوا البنات ان شاء الله يعجبوكم، ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساوش البنات ديروا abonner، ديروا j'aime. هذا الكعكعات اللي درتهم déjà ورده وحده طارت تكسرت. هذه ثوميه مشكلة، ثوميه دارتها بنت عمي، والقرن غزال دارته اختي، القريوش دارته يوم صاحبة اختي، البقلاوه بالك دارتها اختي، المقرود درتو انا، مشكلة دارتها اختي. كما تشوفوا البنات تاي درنا معاه مكسرات وشيكولا. هاو هنا كلشي واجد، كلشي واجد. وكي عاد ما كاش الغاشي جات مفروزه، جات تهبل، ما كاش الغاشي خلاص. حنا في حنا معانا خوالاتي، بنت عمي هذه صاحبة اختي هي ويومها فقط، ما عيطنا حتى لحد، درناها فيما بيناتنا فرات. انا حتى ولادي ما ديتهمش، خليتهم عند باباهم. ها كيما تشوفوا هذه la tarte اللي جابوها، المهم فاتت مليح بالبركة عليها. ان شاء الله ربي يهنيها ان شاء الله، والعقوبة لكل وحده. ان شاء الله ربي يرزقكم بالزوج الصالح، واللي مزوزه ان شاء الله ربي يرزقها بالذريه، واللي تحب المال ربي يرزقها بالمال، واللي تحب السكنة ربي يرزقها بالسكنه، وربي يهنينا كل ان شاء الله. قالش كي تقولي يما ربي يهنينا ويهني جيراننا، ربي يهنينا ويهنيكم ان شاء الله. ما تنساوش ال j'aime وال abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وانتظروا فيديوهاتي ان شاء الله يعجبوكم. ومن بعد في الليل حنا درنا العشاء خفيف تاعنا برك، ما بقى عندنا حتى حد، ما كان حتى حد، درنا شخشوخه برك تاع الظفر تاع الشري كيما تشوفوا هنا. انا قلت لهم خلي دوك نوجد لك العشاء، هي صارت الصباح طيباته مع الصباح، بعدا العشية زدت فورت الشخشوخه برك. مرت خويا حكمت السلاطه، بنت عمي حكمت حتى هي اللماعن والفكير هذوكا. قلت لك انا قلت لها خليني دوك ندير لك نتكتك الشخشوخه نوجدها وكلش، نتوما حطوا برك. كيما تشوفوا حمرنا الدجاج، درنا شخشوخه simple بصح جات بنينه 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 لدرجة كبيرة والله، جات حارة والله جات تهبل. ان شاء الله يعجبوكم البنات، هذه تاع الناس زواوله برك، شخشوخه مع تشينه مع سلاطه برك، هذا ما كان، وقازوز. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. شهيناكم في الجنة، والى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.